ما راح تاكل ما راح تشرب ما راح يوالو. شنو قال اللي سرقوا يجيبونا الطفل. بارك الله فيكم. واش من سبب قتلوه؟ تحبابو عليه نشفو حتى والديه الكفر تشفو انتجو زعرو وجههم تشفو من سمعوه به مذبوح قطعوه نكلو في البلاستيك نفو ولد الحرام من ربي ما خافو السن بالسنة ما بقاش نسعفو النفس بالنفس في الدين مسموح كذيما نايكا زاهب عمرو على غفلة يخطفو طير الجنة صغير بصغره مش بالسفا يقتلوه كذينا ليكا زاهي وعمره على غفلة خطفوه طير الجنة صغير بصغره مش بالسفا يقتلوه للحياة زينة في الأخرى طيور الجنة ربي يسترهم ويخليهم لينا عمرت الدار كل عطر يفوح سيب البراءة بيه التبنينة لهبة النار بيها التكوينة ليك فيش دمك وما يروينا يا قتل الروح وين تروح الدمعة تسيل القلب يتقطع في بلادي وش راه يسيره من غير صوتي نصرخ بيه العين تشوفوا اليد كسيرة خدعوني في ولاد بلادي غدرهم في غفلة منا راحوا ربي صفحة بيضة هادو عصافير الجنة اللي ماتوا والله يرحم أمة ليهم ربي صبر ضب كل هدر علي جاي جامي تسكت لازم تهدر جامي تقول لي تخطي راسي اليوم ما عندي غدوة عندك اليوم على بني ما تبكيش غدوة على بنك تندب خده ربي احفظ لي ولاد بلادي واحميهم من شر القادم كل ملايكة عندهم وانتو ديما يرجع لها سالم ربي حط شوية رحمة في القلوب الناس يجهلت حب الدنيا هجر الدين على بها البراءة قتلت ربي سخر النرجال يحفظوا أمن الجزائر يعرفوا قيمة الطفولة يحبسونا وش راهو صاير الفقر عادي شو مش عادي نقدروا نصبروا عليها وإذا الكبدة شعلت فيها النار شكون اللي طفيها سبايك
قتلو كيف دي ملايكة زاهي بعمرو انا غفا غفو طير الجنة صغير بصغرو خدعوني في بلاد بلادي غدرهم في غفلة منا واش من سبا قتلوه